Okay. It's okay. Okay, take a breath, Melanie. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الموضوع اللي باش نتناوله اليوم يخص مرض تعفني جرثومي كان يعتقد الجميع أنه انتهى وأن العلم قد تمكن من التغلب عليه، والحقيقة والواقع غير ذلك. ونرى في السنوات الأخيرة رجوع هذا المرض بقوة في البلدة، ولكن أيضا في جميع أنحاء العالم. المرض هذا يسمى بالسعال الديكي أو المتعارف عليه بالدارجة بالعواشر. إذن لماذا الاهتمام به الآن؟ السبب الأول هو خطورته تكمن خاصة عند الرضع الصغار اللي عندهم مناعة ضعيفة، واللي بالتالي المرض هذا قد يؤدي عندهم الوفاة. السبب الثاني هو رجوع تاع المرض هذا بقوة، والسبب تاع الرجوع ممكن نتناوله بعد. نبذة تاريخية. نعرف بلي المرض هذا أول ما اكتشف كان خلال الوباء في المنطقة الباريزية بفرنسا في عام 1578، ثم انتشر المرض في القرن 16 والقرن 17 في أوروبا ونحو جميع أنحاء العالم. العالم بوردات ثم العالم جنجو قد تمكنوا من اكتشاف السبب، وهو بكتيريا تسمى بورديتيلا بيرتوسيس باللاتينية. ثم تم إدخال التطعيم اللي هو تمكن من السيطرة على المرض بصفة شبه نهائية. المتسبب هو إذن جرثومة بورديتيلا بيرتوسيس هذه، واللي هي ما تتسببش مباشرة في المرض. هي تفرز بعض السموم اللي توصل للأهداب تاع القصبات الهوائية، واللي نعرف بلي أهداب القصبات الهوائية هذه عبارة على آلة تخلي القصبات الهوائية هذه تتنظف من الأوساخ والغبار. السموم هذه إذا تثبت على الأهداب القصبات الهوائية وتعمل على شلل هذه الأهداب، وبالتالي الإنسان يتراكم عنده الأوساخ في القصبات الهوائية وينجم عليها سعال الديكي هذا. أعراض هذا المرض معروف عند الجميع والخاص، خاصة بالنسبة للناس الكبار اللي عرفوا الأوبية في سنوات الستينات والخمسينات وين كان المرض منتشر. إذن الأعراض تتلخص في السعال هذا متميز شوي، لأن يأتي عند صغير أو كبير، ويأتي فجأة لما يكون الإنسان لاباس عليه، يأتي فجأة عن طريق زخات سعلة 2 3 وراء بعضهم ولا حتى 5 وراء بعضهم، ويصطحب باحمرار في الوجه، وفي بعض الأحيان يزراق الإنسان ويعود يكاد يختنق مع ينتهي بتقيؤ في بعض الأحيان أو إفراز بعض اللعاب. الزخات هذه تاع السعلة هذه تعقب في تزايد وتقوى مع مرور الزمن، وتلحق للأوج تاعها بعد بعض الأسابيع. ومعروف عند الكبار تاعنا والعزايز تاعنا كانوا يقولوا باللي الععاشة هذه تاخذ دنتها كما يقولوا، تحكم وقتها، وخلينا يقولوا تربع ولا تسبع، يعني 4 أشهر ولا 7 أشهر. بالفرنسية كانوا يسموا فيها لا مالادي دي 100 جور،
مرض 100 يوم، يعني تقريبا 3 أشهر. وإذا مرض إذا كان مش خطير يكون مقلق بالنسبة للإنسان، لأنه ما يخليش يعيش حياة عادية. هذا ما يخص الأعراض. فيما يخص الانتقال ينتقل هذا المرض عن طريق الاحتكاك بالناس اللي عندهم السعال الديكي هذا، عن طريق قطرات اللعاب وعن طريق الهواء. نعرف أنه مرض معدي جدا جدا. يكفي الجلوس مع إنسان مريض خلال بعض الدقائق باش الإنسان يولي ينتقل إليه هذا الجرثومة. أما بالنسبة للعلاج حقيقة كاين أدوية مضادات حيوية تتمكن من القضاء على البكتيريا، ولكن المشكل لازم تستعمل هذه الأدوية في وقت مبكر قبل ما تبدأ الأعراض، لأن من بعد لما تكون السموم قد أفرزت ما عادش عندها حتى معنى، والمرض تقريبا خذا مجراه وما عادش نقدروا نتراجعوا عليه. إذن العلاج نقدر نقولوا باللي محدود نسبيا بالنسبة لهذا المرض. أما بالنسبة للوقاية واللي هو بيت القصيد بالنسبة للمرض هذا، الوقاية سابقا كانت تتم عبر التطعيم. والتطعيم لازم تعرفوا باللي كاين زوج أنواع من التطعيم. تطعيم ما هو إلا جرثومة مضاعفينها يعني أفيبلي، نحقنها للإنسان باش نكونوا استجابة مناعية وباش الإنسان يولي محمي ضد الجرثومة هذه. هناك نوعين من التطعيمات: تطعيم كامل أو يستعمل جرثومة بكتيريا كاملة، وتطعيم يستعمل أجزاء فقط من البكتيريا. النوع الأول اللي هو التطعيم الكامل هذا يعني فعال، ولكن عنده أعراض جانبية كثيرة. ومعروف عند الأطفال اللي طعموا في سن 3 أشهر و4 أشهر و5 أشهر، حتى الرابال تاع 18 شهر هذاك يتكون عندهم أعراض جانبية كثيرة، ومن بينها حمى، وفي بعض الأحيان تشنجات أو لاكريز يكرزوا الأطفال نتيجة لهذا التطعيم. وحتى عند الكبار قد يتسبب في أعراض جانبية كبيرة. إذن التطعيم هذا الكامل هذا يحد الاستعمال تاع الأعراض الجانبية. وثانيا المشكل تاعه أنه ما نقدروش نواصلوا به ونديروا معاه دي غابال بعد سنوات. المشكل الآخر تاعه أن المناعة اللي يكسبها هذا التطعيم محدودة في الزمن، يعني تعقب تتلاشى تدريجيا حتى سن المراهقة وسن البلوغ، وين الإنسان يولي تقريبا ما عادش عنده مناعة ويقدر يعاود يتكون عنده، يعاود يرجع للمرض هذا، وبالتالي يصبح بؤرة باش يقدر ينقله للناس الآخرين، وخاصة الأطفال تاعي إذا كان عنده الأطفال. وهذا هو السبب تاع الرجوع تاع المرض هذا، أن الناس اللي كانت تم تطعيمهم في الستينات السبعينات بمرور الوقت انتهت المناعة اللي اكتسبوها نتيجة هذا التطعيم، وولوا عرضة لهذا المرض، عاود جاهم المرض هذا، ومن بعد عادوا سبب في الانتقال للرضع، وهذا هو السبب تاع إعادة انتشار هذا المرض. النوع الآخر من التطعيم اللي مش موجود عندنا في الجزائر اللي هو التطعيم الجزئي، أو
اللي يستعمل أجزاء فقط من البكتيريا اللي هو أقل بكثير أعراض جانبية، ونقدروا نستعملوه عدة مرات ونقدروا نعاودوه حتى عند الكبار. الحكمة من هذا التطعيم الثاني أنه إذا كما سبق نقدروا نعاودوا نديروا دي غابال في عمر 12 سنة 20 سنة 30 سنة، ونقدروا نطعموا به المحيط تاع الرضع، خاصة النساء في اللي المرأة الحامل مثلا تستنى في مولود جديد، وبالتالي نحماها هي والرضيع تاعها. المحيط تاع الرضيع هذاك مثلا الاب تاعها الاعمام تاعها الى اخره. وايضا نقدروا نطعموا به الاطقم الطبيه وشبه الطبيه، وبالتالي الحد من نقل هذا المرض. نصيحتي في نهايه هذه الحصه هو ان يتوله الانسان هذا المرض، ولما يكون عنده انسان صغير ولا حتى كبير يبدا في سعال غير طبيعي ومستمر خلال اكثر من 7 أيام وعن طريق زخات، يحاول يتوجه مباشره للطبيب. والنصيحه الثانيه هي الوقايه، ويحاول الانسان يبتعد عن الناس اللي عندهم السعال، هذا النوع من السعال. والنصيحة الأخرى هي أن الأطفال اللي مازال ما بدوش في التطعيمات تاعهم أنهم يحترموا الجدول التطعيمي وما يبعدوش الجدول التطعيمي، لأنه حماية لهم. وفي الأخير نتمنى أن هذه الحصة قد نالت إعجابكم، وأنا مستعد باش نجاوب على تساؤلاتكم في هذا الموضوع عبر شبكة نقاشات قمار. وإذا كان عندكم اقتراحات أو مواضيع أخرى تريدون تناولها أنا في الخدمة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.